طيب قلبي، هي معمول بالتمر وراح اعمل بالفستق، ولادي طلبوه، اصحابهم قال بيحبوه، بدهم اصحابهم يعطوا اصحابهم. هي اول صينية عملتها بالتمر، واذا بدكم تشوفوا الطريقة كاملة رجعوا على صفحتي على اليوتيوب، منى مطبخ منى للأكلات الشامية، مطبخ منى للأكلات الشامية. شوفوا حبايب قلبي ما شاء الله، هاي بالفستق وهديك لساتها. بسم الله الرحمن الرحيم. هي بدأت تحمر. إذا بدكم تشوفوا الطريقة كاملة أنا نزلتها أكثر من مرة على قناتي مطبخ منى للأكلات الشامية. هاي علبة لأصحاب أولادي، وهي علبة تانية.